مشاهدينا، وصلنا إلى فقرة نشرة النشرات في المشرق العربي، نتابع. أهلا بكم إلى نشرة النشرات في القنوات المشرقية. المحكمة الدولية تطالب لبنان بأدلة موثوقة حول اغتيال بدر الدين. وفي فيينا بيان ختامي لمجموعة الدعم حول سوريا. في العراق اشتباكات بين البشمركة وتنظيم الدولة الإسلامية الذي يرد على خسائره بالتفجيرات. واعتراض فلسطيني على الرواية الإسرائيلية في المدارس. جلسة من 5 دقائق عقدتها المحكمة الدولية الخاصة بلبنان للبحث في خبر اغتيال القيادي في حزب الله مصطفى بدر الدين، وهو أحد المتهمين ال5 لديها باغتيال الرئيس رفيق الحريري. فريق الادعاء الذي كان قد اتهم بدر الدين في قراره الاتهامي بأنه أحد المنفذين لفت إلى أن الأنباء التي أعلنت عن اغتيال بدر الدين تبدو موثوقة، ولكن وبسبب أهمية التداعيات التي ترتبط بهذا الخبر سيطلب الادعاء أدلة موثوقة من الدولة اللبنانية لتأكيد الوفاة. وفي حال تأكدت المحكمة من نبأ الوفاة، النتيجة التي ترتبط بذلك هي وقف الملاحقة بحق بدر الدين، لأن أنظمة المحكمة تمنع تعقب الأشخاص الذين ليسوا على قيد الحياة. وقال وزير الخارجية الأمريكي جون كيري في ختام اجتماع مجموعة الاتصال الدولية إن جميع الأطراف اتفقت على إطار سياسي يضمن وحدة سوريا وعدم طائفيتها واختيار مستقبلها عن طريق هيئة حكم انتقالي. كما أعلن كيري الأول من آب المقبل موعدا مبدئيا لبدء المرحلة الانتقالية في سوريا دون أن يحدد ماهية هذه المرحلة أو تفاصيلها. وأكد البيان الختامي أن برنامج الغذاء العالمي سيبدأ بإلقاء المساعدة الإنسانية إلى المناطق المحاصرة جوا إذا تعثر وصولها برا. وقالت مصادر عسكرية أن تنظيم داعش شن فجر اليوم هجوما على قوات البشمركة في هذا القاطع عبر عناصر مسلحة وسيارات مفخخة، واشتبك معها في معركة استمرت 5 ساعات، مضيفة أن طيران التحالف وجه ضربات لمواقع التنظيم مما أدى إلى مقتل العديد من عناصره. ولم توضح المصادر خسائر قوات البشمركة في هذه المعركة. ذكرت صحيفة وول ستريت جورنال أن الهجمات الإرهابية الأخيرة التي استهدفت العاصمة بغداد وراح ضحيتها نحو 250 شهيدا وجريحا، إضافة إلى الهجمات التي سبقتها في الأسابيع الماضية، تبين أن تنظيم داعش الإرهابي يتجه نحو تنفيذ مخططات إجرامية جديدة للتعويض عن خساراته في المعارك التي يخوضها بمحافظة الأنبار أمام القوات الأمنية العراقية. وأضافت الصحيفة أنه بالرغم من هذه التوترات الأمنية إلا أن قيادة التحالف الدولي العسكرية لا تزال تحث العراق على إبقاء غالبية قواته في خطوط الجبهة الأمامية. في أعقاب صدور النسخة المعدلة لكتاب موضوع المدنيات في الداخل الفلسطيني بنسخته العبرية، والذي من المفترض أن تصدر ترجمته العربية قريبا، جدل وضجة أحدثها الفحوى والمضمون الذي عدل ليغدو خاليا من المضامين التربوية ومشحونا بالأفكار اليمينية التي تقصي العرب تماما بتعريفها لإسرائيل على أنها دولة يهودية صهيونية. كتاب لطالما أثار الجدل في الأوساط الأكاديمية التي رفضت محتواه المتطرف، إلا أن التعديل الجديد تعدى كل الحدود بعد إخلائه تماما من رواية النكبة الفلسطينية، وتعريف العرب فيه ليس كشعب ذات قومية مستقلة، وإنما كطوائف دينية لا أكثر.